من الولد. اكثر من ولد اختك. ولد اختي. كيفاش الظروف فاش ربيتي ولد اختك السعديه؟ ماتت تمو، ماتت تمو، خلات لي نصر الدين وعبد الواحد. ياك عبد الواحد عطية لمي، ونصر الدين شديتو يا انايا. علاش باهم فين مشى؟ لا باهم ولا امهم ماتت. ماتوا بجوج. هي هذيك ملي جا كان ملي من نهار اللي ماتت تمو بواحد جوج سيمانات، كان واحد السيد، واحد الدري سرق لباه 4 المليون وقال له يلاه نزيدو نهربوا. واخا من عمر جبتي نصر الدين؟ عنده 12 عام. 12 عام. يعني الوليد راه تيعرف شوية كل شيء. جبتو بالشكاره ديالو، باي حاجة ديالو، جبتو باش يقرا عندي وداك الشيء. الوليد خلاتو باقي. عندك شي ولاد؟ عندك؟ عندي جويجات، عندي بنت وولد. ما كانوش شي مشاكل في الاول ملي جبتي الولد مع ولادك؟ لا، ما عندي حتى مشاكل. لقى راحته، كان عجبو الحال في الاول؟ عجبو الحال، جالس يلاه سلامات. هي هو مني ولا شدك، مني مشى مع داك الدري وشد الفلوس في يديه وداك الشيء. ومنين جاو الفلوس؟ الفلوس عطاهم لواحد الدري سرق من باه، سرق لباه 4 المليون، عطاه هو مليون وعطاه لواحد الدري مليون، وزادوا مع زاد بهم لمراكش. هادو ولا 12 عام؟ هادو الدري اللي سرق لباه الفلوس عنده 15 عام، والدري ديالي انا عنده 12، والدري الاخر عنده 12. كلهم صغيورين. كلهم صغيورين. زاد بهم لمراكش. ملي زاد بهم لمراكش مشاو كراو واحد l'hôtel تما وجلسوا. ولكن الوقيته اللي زاد بهم لمراكش والوقيته اللي غبر الولد فين كنتي انتيا؟ انا كنت خدامه. ملي جيت كنقلب على الولد، حيت مولف كيجي تيخرج من المدرسة مع 6. كان عينه هو غادي يدخل، هو غادي يدخلها، جات 6، جات 7، جات 8، جات 9، فانا هو الولد بقيت كنقلب عليه، ما خليت حتى قلت عليه. في التالي مشيت للكوميساريه. ملي مشيت للكوميساريه قال لي ال commissaire، قال لي الا ما جاش من هنا ل 12 ولي لعندنا، جيبي لي التصاور ديالو وولي. هي هذيك 12 دور لي هو. قال لي ما تديروش عليا راني في مراكش. دابا كتهضري على ماشي 20 عام ولا 30 عام، هادو راه 12 عام و 15 عام. لا 12 عام. دابا كنعاود لك انا تبلا باقي صغير. المهم كنديه المدرسة كيولي، كنديه المدرسة كيولي، كاين غير حتى كنعطي. ولكن انت بعدا قبل منين نرجعوا من مراكش، منين رجع ولدك لمراكش ودخلتيه للدار، كيفاش تصرفتي معاه؟ واش شي قتله د العصا؟ ضربته. ضربتيه؟ قلت له هادشي اللي درتي ماشي هو هذاك. انا بغيتك تقرا، بغيتك تولي راجل، بغيتك بزاف ديال المسائل. دابا ملي درتي هادشي هذا علاش بطلتي المدرسة؟ بقيت كنغوت عليه. ملي بقيت كنغوت عليه ولا شنو ولا كيدير؟ ولا كيسرقني، ولا كيسرقني، ولا كيسرقتها بزاف، ما عندوش قوة، ولا كيسرق. دابا تصوري انا خلى الفلوس، خلى ليه السدادر واقفين. واش تتعاودي لي على ولد 12 عام؟ انا مازال تناكد واش هذا ولد 12 عام غيسرق الدار؟ دابا تبارك الله راه ولا عنده 18 عام. انا كنقول لك هذه راه ولد 18 عام خرج لهذا الشيء، ولد 12 عام خرج لهذا الشيء. خرج ولا كيسرق ولا كيدير ولا كيهذا ولا كندير المدرسة ما كيمشيش، وكيتضارب معاك، وكيتضارب معايا وكيتعاير معايا وكيخطي فيا وما كيخلي ما يدير لي. ملي شفتو ما خلى لي حتى شي حاجة، كشطني، خلاني مع عريانه، اي حاجة اي بياسه جبتها كيديها. المهم اللي لقيتيه، وكل مرة سرق تياكل على دقه العصا، كياكل العصا كنجري عليه، كنجري عليه صافي. كنقول له انا كيمشيو ولادي اللي والده من كرشي ما دايرينش هاد الفضيحة هادي، وانت داير لي هاد الشيء هذا. واخا، ودابا قلتي ولادك اللي والده من كرشك وهو ما ولدتيش من كرشك. ما ولدتيش من كرشي. علاش هاد الولد كيدير هكذايا؟ منين جبتيه من دارهم جبتيه شفار؟ لا، ملي كان عند مو باه كان هكا، كان فيه واحد هذا كان سرق لمو شحال من خطره. انا مو كانت فلوس سرقه وسماتها في اختي اخرى. كيخليها مبلي بالحشيش. تصوري كنجي خصو باش يتحشش، خصو باش يتحشش وخصو باش. وانت ما راقبتيش الولد امتى تبلا ولا كيفاش تبلا؟ هي خصني نتبعو، ما خليت فن هذا تنتبعو. تبلا في واحد السوبر كان حدانا، واحد هذا ديال اللي كيلعبوا فيه كونفيازول، تما تعلم الحشيش وتعلم كل شيء. وانا ما فراسي ما نعاود، انا كنقول لها كيقول لي كيشميني، كنمشي نشمو كنلقى ما كنلقاش فيه الريحة الكارو. المهم حتى ولا كيدير داكشي بطيطاي، ولا كيمشي يجيب، ولا كيعيطوا لي الناس كيقولوا لي اجي راه ولد اختك راه في سيد الطيبي كيشم السيلاسيون. مسكين وحق الله العظيم. ولا كيقولوا لي انايا يعني صافي ضرباتو تلفه ولا جريت. انا ما نكذبش عليك، انا بقوة اللي عييت ما هذا انا خرجتهم من الحبس على رقبتي ب 91000 ريال. تشد، قولي تشد، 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 وخرجته. وعلاش تشد؟ تشد على السرقة. وفايت خرجته، ما خرجتوش مشيت تكرفس في الحبس. هي ديك خرجته. دابا ولا دابا حاجة، دابا انا كنسد الباب بالساروس، هو كيطلع من الشرجم، الحاجة اللي كانت عندي كيطيرها لي. ومال هذا الولد مالو في نظرك انت دابا عاشرتيه وعرفتي مالو؟ ما عرفت شنو المشكل ديالو؟ ما عرفتش اختي، ما عرفتش هذا السيد هذا واش فيه عقده نفسانيه من جهة مو باه، ما عرفتش انا كينتقم مني بحال انا اللي قتلت له باه وقتلت له امه. كنقول انا راه ماشي انا اللي قتلت باك، انا بالعكس كنت تنداوي امك، راه ديتها معايا، ديتها للسبيطار، خسرت عليها زبابه الفلوس، راه ما خليت ما درتش اللي كدير لي. واش انا واش انت تنتقم مني؟ كيجلس كيتعاير معايا، كيتعاير معايا صافي. دابا كنطلب الله يهديه. دابا خارج من الدار ولا دابا خارج من الدار؟ لا ما معاياش. انت جريتي عليه؟ جريت عليه. قهرك؟ والدراري كيغوتوا عليه، كيقول لي لا ماما علاش تجري عليه؟ ما خصكش تجري عليه، راه هو ما هو ديري انت راسك بلاصتو، هو راه ما عنده لا مو لا با، راه اذا ولادك حنوا فيه، حنوا فيه. انايا علاش؟ حيت تنجي نهز المغرفه ما كنلقاهاش، كنجي نهز تصوري البوطه كيديها لي، انا ما دارش دار لي واحد 5 ولا 6 البوطات. شريت هذا بالكريدي. واش هي حاضيه معاه؟ ما حاضيه معاه دابا، لا خلى لي الدنيا مكشطه عليك، خلى لي على ربي. واخا السعديه مازال نشوفوا علاش هذا الولد كاع تيدير هذه الحالة هذه. حسنيه حتى انت عندك.